السلام عليكم البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نقدم معاكم واحد الوصفه. انا تعجبني بزاف بزاف، واللي هي لامونا. مانيش عارف، كاين اللي يعرفوها كاين اللي لا. هي معروفه بزاف في الغرب نتاع الجزائر. الوغ للوصفه نتاع لامونا نسحقوا 5 حبات بيض، نسحقوا كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، نسحقوا قشور نتاع التشينا ولا الليمون، مش عارف كيف كل واحد كيفاش يقول له. نسحقوا الخميره نتاع الخبز، هذيك الفوريه. ونسحقوا لا فارين. الفارينه انا ديت لا تيب 55. الفارينه سا ديبون حنايا واش غادي نسحقوا، قد على حسب ما غادي تتلم لنا العجينه تاعنا. دونك بور كومونسي غادي نبداو نهرسو ال5 حبات بيض تاعنا. بسم الله. بسم الله. ها 4 والخامسة. دونك قلنا عندنا 5 حبات بيض. 5 حبات بيض هادو غادي نزيدو عليهم كاس سكر، 5 œufs plus 1 verre de sucre. Donc pour commencer les ingrédients en français, donc on a 5 œufs, 1 verre de sucre, 1 verre de lait, 1 verre de l'huile, zeste de 2 oranges, la farine, la levure et une pincée de sel que j'ai oublié aussi. Comme عارفين الملح il est très important. دونك نبداو نضربوا هذا البيض مع السكر حتى يطلع il va tripler de volume وغادي يبيض، il devient comme une mousse. et après on va commencer à incorporer الحليب والزيت. هنايا انا نشوف فيها كيش على فريمون بيان دوبلي دو فوليوم. اش غادي ندير انايا دروك؟ غادي نزيد لها لو زيست نتاع لورانج، قلنا تاع لي 2 اورانج مرحيين. فوالا نزيدو لها كاس حليب دافي، نزيدو une cuillère à soupe de levure. انا هذه ما شمختهاش، غادي نزيد الماء واحد شويه باسكو راه البرد، نزيد واحد شويه برك نخلطوها.
شوفوا هذه هنايا غادي غير نلمها صحيله. لامونه تاعنا هي تلمت، راك تشوف فيها راه تنعجن نورمال، ما بقاتش تلصق في اليدين. دونك هاد لامونه اللي يبغي يديرها هي تجي بنينه مي تدي بزاف في الوقت في الخميره. انا هاد لامونه غادي نخليها كاع النهار، لا ما نجم نخليها حتى ل8 تاع الليل. نجمي تخليها كاع الليل، تنجمي تعجنيها في الليل وتخليها كاع الليل هي تخمر حتى للصباح، وتعاودي تقرصيها وتعاودي تخليها تخمر اون دوزيام فوا. واللي مقلقه نجم ديرها الصباح بكري، تخليها تخمر كاع النهار، ومع العشيه تعاود تقرصها باش تعاود تخليها تخمر في الصينيه الزابجه. فوالا انا هنايا ما عادش نزيد لها الفارينه اكثر من هكا. نكتب فيها كيفاش لاباط نقدمها لكم كيفاش دايره، ما تلصقش. ها تشوفوا صباعي ماشي يلصق. غادي نعاود نردها في هذا ونشوفوا فيها هذوك لي بتي بوين تاع الزاز دورانج. هذا الزاز دورانج غادي يطلق فيها بنه شابه، تقولي كلي راك دايرت لها المزهر ولا فريمون بنه تري تري بون. دونك انا جو في لا كوفرير السلام عليكم البنات. عاودنا ولينا دروك باه نوري لكم لامونه تاعنا تاع اللي بلاتينا درناها. شوفوا كيش طلعت، راها غايه. غادي نقلعها انايا فين. هنايا وجدت ان بلاطو، نوريكم. وجدت ان بلاطو افيك دو بابي فيزي. pour le moment راني دايره دو بلاطو باسكو ابري هاد لا كونتيتي غادي تعطيني واحد جو اسي دو فار واحد 10 حبات. دونك انا سكو جو فير جو بروندر هاك الخميره تاعنا تشوف راه خامره غايه. ندي لامونه تاعي ونبدا نقص بلا ما نطيحها كومبليتوم. نبدا نقص هاك ونحط في لو بلاطو تاعي يا سي دو سويت. راني نسيي ندير كل سنين ندير فيه 5 حبات. فوالا دونك هاد لامونه راني مخليتها خمرت واحد قريب 8 سوايع تقريبا 8 سوايع. جوغي بو لا ليسي انكور بلوس. قلت لكم هاد لامونه تبغي بزاف الوقت في الخمير، تبغي فريمون تدي وقتها. دونك انا دروك غادي راك تشوفوا فيا راني وجدت ديجا 5 حبات. غادي نخليهم يزيدوا يخمروا اون دوزيام فوا. مور ما يخمروا لا دوزيام فوا تاني عاود بالك واحد 4 سوايع ولا 5 واحد اخرين، نخلي لها نعطي لها فريمون الوقت. ما تتقلقوش عليها، خلوا لها الوقت باش تطلع غايه وتجيكم فيها فريمون بنه شابه. دونك غادي كي يخمروا لامونه تاعي ندي جون. انا عندي هنا راني دايره 2 جون دوف، نزيد عليهم واحد شويه تاع الحليب اي جو في باديجوني لامونه تاعي افون دو لا فير كوير. دونك دو توت فاصون غادي نعاود نولي معكم في هذيك ليطاب، مي لا غير بغيت نوريكم نقول لكم على لافونس. دونك فوالا انا جو في فينير دو كوبي لامونه تاعي في لو دوزيام بلاطو، نوجدهم نحطهم يخمروا ومن بعد نعاود نولي معكم في لا تروازيام ايطاب. بون البنات عاودنا ولينا بعد ما لامونه تاعنا خمرت تري بيان لا دوزيام فوا. دونك ندو لو جون دوف اللي قلنا عليه قبيله، نزيدو عليه un petit peu de lait. On va mélanger pour que ça nous suffit. Alors on va badigeonner tout doucement nos brioches pour éviter de les faire tomber. Donc غادي ندهنوا لامونه تاعنا بشويه نتاع صفار البيض والحليب.
ندهنوها غير بشويه باش ما نطيحوش لامونا تاعنا اللي رانا في شحال من ساعه نستناوها هي تخمر. Donc, juste pour rappel que la première fois, je l'ai laissé monter à peu près 7-8 heures et la deuxième fois au moins 5 heures. Donc, je vous ai dit hein, dès le départ, cette brioche, elle aime bien prendre vraiment le temps pour monter. Mais après, on a un résultat juste magnifique. Le goût, il est top. Donc, un دروك راني ندير فيها, il est 23 heures. Donc, elle sera prête pour demain matin pour prendre le petit déjeuner avec une bonne brioche. ماما كيما تاع بكري شكون اللي كان يبغيها وشكون يديرها ولا ديروها عندكم دي غوسيت ديفيرونت على تاعي ربما بالك من بلاد لبلاد تاني نجم تكون ديفيرونت لا غوسيت. ماذا بيا انا نعرف كيفاش نتوما كيفاش ديروها لا فاصون تاعكم. فوالا انا نكمل ندير لا بريوش تاعي. جو في لا ديكوري بال هادوك لي بيرل دو سكر ومن بعد نعاود نولي معكم بور لا كويسون. فوالا هنايا غادي نديكوروها بشويه نتاع بيرل دو سكر. libre ou la perle de sucre bien sûr. وهذه le deuxième plateau, moi je vais le décorer simplement avec du sucre semoule. هي لا ديكوراسيون تاع بكري كانوا يديروا لها غير السكر من الفوق. Avant, on mangeait la mona qu'avec du sucre. Donc, il y a le sucre, perle de sucre, c'est joli aussi à décorer. Livré, voilà. Donc, on a le four, il est en train de chauffer. Donc, je fais cuire la mona un quart d'heure, 20 minutes maximum à 175 degrés. Et on revient les voir tout à l'heure après la cuisson. فوالا البنات البغيوش تاعنا هايله وجدت امونا. دونك هنايا هذه اللي ديكوريناها بالسكر، هذه اللي درناها توتالور بالبيرل دو سكر. دونك نتمنى ان شاء الله انها تعجبكم الوصفه، تجربوها. اللي عمرها ما ذاق ديجا نقولها ماذا بيا يجربها ويقول لي لا عجباته الوصفه. انا راني متاكده انها غتعجبكم. دونك نتمنى ان شاء الله انكم ديروا لنا لايك لا فيديو، تشاركوها معنا في القناه وتبارطاجوا لي فيديو تاعنا. مع السلامه.